السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفو لا فاكتور دافوار. عندنا فيها ثلاثة ديال لي زيكزومبل. عندنا الغوتور دو مارشونديز و لي تخوازيغ و لي سكوند. هادو اللي غنشوفو في لا فاكتور دافوار. أول حاجة غادي نشوفوها هي الغوتور ديال المارشونديز، هي هادي الغوتور ديال المارشونديز. غادي نشوفو واحد ليكزومبل. عندنا هنا واحد ليكزومبل. Le 17, 3, l'entreprise Nader reçoit de son fournisseur Fadil la facture numéro relative au lot de marchandises payable dans 2 mois, 40 000 dirhams, remise 10%, escompte 1% et TVA 20%, payable dans 2 mois, yani à crédit. Le 23, l'entreprise Nader retourne هادي retourne. Il a لقيتو ديما retourne يعني c'est un retour ديال المارشونديز à son fournisseur Fadil un lot de marchandises de 10 000 dirhams non conforme يعني ماشي هو هداك، ماشي la qualité اللي وصى عليه à la commande. Le 22, 3, l'entreprise Fadil adresse à son client Nader la facture à voir. يعني النهار 22 عاد صافت ليه la facture à voir. عاد صافت فاضل ولا فاضل صافت لسون كليون ناظر لا فاكتور افوار. اذا غنشوفو كيفاش كنديرو لا فاكتور دوا. غادي نشوفو لا فاكتور دوا. عندنا المونطون بغيت 40000، عندنا لا غوميز 10% 4000، نيت كوميرسيال عطاتني 36000، ليسكونط 1% ل 160، نيت فينونسي 35640، تي في 7100. اذا نيت ابي تي تي سي هي 42768. بالنسبة للا فاكتور افوار قال لنا الغوتور مارشونديز ديال 10000 درهم. 10000 درهم كنحطوها هي الاولى، عاد كنحسب عليها. حسبت هنا واحد الغميز ديال 10%، خصها تحسب حتى هنا، خصني نحسبها هنايا. حسبت هنا ليسكون ديال 1%، خصني نحسبو حتى هنايا، يعني خصو يتحسب هنا. عندي تي في هنا حتى هي غتكون عندي هنا. كندير نفس لا فاكتور دوار اللي كنت درت، ولكن هذه كتسمى فاكتور افوار. هذا بالنسبه للغوتور ديال المارشونديز. اذا عندي 10000 ناقص 9000 ناقص 90 8910 زائد 1782، اذا 10692 اللي هي النيت اديدوير، نيت اديدوير تي تي سي. بالنسبه للجورنال، الجورنال عند فوندور، عند الفورنيسور، عنده كليون. علاش؟ حيت فونت ا كريدي اسكونت اكوردي. قلنا ليسكونت ديما كتمشي مع الكليون، عقلوا على لي كونت 6386. فوند مارشونديز 36000 هي نيت كوميرسيال دائما. هنا تي فيا. بالنسبه لفاكتور افوار، لفاكتور افوار عندنا الغوتور مارشونديز. زي ما الا كان عندنا الغوتور مارشونديز عند الفورنيسور، اش كنديرو؟ لا فونت كنجيبوها للديبي. درنا هنا لا فونت، هادو كنقلبوهم فونت مع ايطاب دي فيا فاكتوري، كنجيبوهم للديبي. عندنا 9000 نيت كوميرسيال، وعندنا 1782. هادو اللي كانوا عندي هنايا، يعني 9000 و 1782 غندير في لا فاكتور افوار. وبالنسبه للكريدي غندير كليون ويسكونت اكوردي، نفس هادوك اللي عندي في لا فاكتور دوا في التي بي رجعتهم هنا للكريدي. هذا بالنسبه للغوتور د مارشونديز. عافاكم، غوتور د مارشونديز هكا كنديرو، ياك عقلوا عليها. بالنسبه للاشتور يعني الكليون، عندنا لاشا د مارشونديز، هذه لا فاكتور دوا و ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. عندنا فورنيسور و اسكونت اوبتوني، هذه بالنسبه لا فاكتور دوا. وبالنسبه لا فاكتور افوار، عندنا الفورنيسور نفس الشيء. عندنا هنا فورنيسور مع ليسكونت، هاهما جبتهم للديبي، فورنيسور مع ليسكونت. وعندي هنا اشا مارشونديز مع ايتا تي في ريكوبيرابل، هاهما جبتهم هنايا. يعني كنقلب دوك البلايص ديال لي زيكريتور دافوار، يعني كيما كانوا في لا فاكتور دوا كنقلبهم في لا فاكتور افوار، وكندير لي مونطون جداد اللي عندي في لا فاكتور افوار. اذا هذا ما يخص الغوتور د مارشونديز. بالنسبه لي تخوازيغ سوبليمونتير، ولا عطاه واحد لي تخوازيغ، غادي نشوفو هنايا. Le 9-10, l'entreprise Naja reçoit de son fournisseur Tawfiq la facture NV76 relative à un lot de marchandises payable dans 3 mois. 8000 dirhams, remise 10%, TVA 20%. L'entreprise Naja reçoit de son fournisseur. هذه la facture avoir. Reçoit de son fournisseur Tawfiq la facture avoir.
numéro A76 comportant une remise supplémentaire. ديما إلا لقيتو هاد remise supplémentaire عرفو غديرو la facture à voir de 5% oublié sur la facture droit. يعني نساها ما دارها في la facture droit وعاود sa facture à voir. إذا غنشوفو كيفاش غنديرو la facture. عندنا la facture droit هي هادي توفيق مونطون بغيت 8000 لا غوميز 10% نيت كوميرسيال 7200 تي في 20% والنيت ابيي دي تي سي هي 8640 مزيان. هادي لا فاكتور دوا. وبالنسبه لفاكتور افوار قلنا دائما كنحسبوهم على اخر نيت كوميرسيال يعني غناخد اخر نيت كوميرسيال مضروب في 5%. اخر نيت كوميرسيال مضروب في 5% اللي هو ديال لا غوميز سوبليمونتير كيعطيني 360 هو اللي كندير هنا. يعني كندير الخارج ديال اخر نيت كوميرسيال مضروب في 5% كيعطيني 360. من بعد كنحسب عليه تي فيا 20% يساوي 72. اذا نيت غادي دوير دي تي سي 432. كون كان عندي شي اسكونط هنايا كون كان شي اسكونط حتى هو غادي نحسبو. ملي ما كانش حسبت غير لا غوميز. الا كان عندنا ليسكونط حتى هو راه كنحسبو. اذا هكا كنديرو لا فاكتور افوار. الا كان عندي شي واحد من لي تخوازيغ في لا فاكتور افوار يعني اور فاكتور دوا. بالنسبه لونغيسترومون عند الفورنيسور كندير كليون. هذه بالنسبه لا فاكتور دوا فون مارشانديز ايتاتيف فيا فاكتوري. وبالنسبه لا فاكتور افوار كندير لي تخوازيغ ديفي ديال لا كلاس 7. ردوا البال لهادو ياك عند الفورنيسور كندير 71 19 في الديبي وكندير ايتاتيف فيا فاكتوري. هذه كنرجعها للديبي هنايا وكندير كليون كنرجعو للكريدي. غير هذا اللي كيتبدل. كيكون عندي في الغوتور مارشونديز هنا كيكون فون مارشونديز وهنا في لا فاكتور افوار اللي فيها لي تخوازيغ كيكون لي تخوازيغ اكوردي باغ لونتربريز يعني 71 19. هادشي بالنسبه للفورنيسور. وبالنسبه للكليون كنديرو achat de marchandises étatif récupérable sur charge fournisseur. هذا بالنسبه للفاكتور ندوا. وبالنسبه للفاكتور افوار كنديرو فورنيسور يعني كنرجعو هاد الفورنيسور اللي كان عندنا في الكريدي كنرجعو للديبي وكندير هنا لي تخوازيغ اوبتوني. هنا كنبدل ديك اشا مارشانديز اللي كتكون في غوتور د مارشانديز هنا كنديرو 61 19 تخوازيغ اوبتوني يعني كندير ديك 360 و ايتاتيف فيا ريكوبيرابل سور شارج كندير تيفيا ديالو. الا كان عندي ليسكونط راه بغيت تزيدو هنا بنزيدو هنايا الا كان عندي ليسكونط. اذا هكا كنديرو دائما لي تخوازيغ اوبتوني كندير داك الخارج اللي خرج ليا ديك اخر نيت كوميرسيال فوا البورسونتاج ديال الجديده ويتاتيف فيا هي اللي حسبتها عليه وفورنيسور هو المجموع ديال هاد الجوج. اذا هكا كنديرو لي تخوازيغ لا فاكتور افوار والجورنال ديالهم. عقلوا غير على هاد لي كونط 61 19 عند الكليون و 71 19 عند الفورنيسور. بالنسبه للريدكسيون فينونسي عندنا هنا le 20 10 l'entreprise Naja reçoit de son fournisseur la facture numéro 77 relative à un lot de marchandises payable dans 30 jours, montant brut 14 000 dirhams, remise 5% et TVA 20%. Le 24, l'entreprise Naja décide de régler la facture numéro 77 à la fin du mois à compte bénéficier d'un escompte de règlement. On a la facture نديرو من بعد 25 4 entreprise توفيق adresse à son client نجاح la facture avoir revenu 77 comportant un escompte. هنا عندنا l'escompte في la facture avoir. إذا عندنا la facture droit توفيق montant brut 14 la remise 5% net commercial و TVA و net à payer. هذه la facture droit سهلة. بالنسبة ل facture avoir كنحسبو دائما ابتداء من آخر كوميرسيال يعني غناخدها 13000 كيما درت لا فاكتور افوار الثانيه. غادي ناخذ 13300 اللي هي اخر نيت كوميرسيال نضرب في 2% يعني 269 كنحسب التيفيا ديالو 53.20 والنيت غادي دوير تي سي. وبالنسبه لونغيسترومون ساهل عندنا لا فاكتور دو كليون فون مارشانديز تيفيا فاكتوري وعندنا اسكونط اكوردي
و ايطاتيف فيا فاكتوري و كليون. يعني هنا عاوتاني كنبدلو ب 63 86. الا كان عندي الغوتور د مارشونديز كندير فوند مارشونديز، الا كان عندي لي 3 زير كندير هنا لي 3 زير اكوردي، و الا كان عندي لي سكونت كندير لي سكونت. و تيف فيا فاكتوري هنا دائما كتكون تيف فيا فاكتوري بالنسبه للفورنيسور، و كليون دائما كيكون في الكريدي. بالنسبه للكليون كيكون عندي اش مارشونديز تاتي فيها ريكوبيرا الفورنيسور، هذه بالنسبه لا فاكتور دوا. ولا فاكتور دافوار كيكون عندي فورنيسور في الدي بي، يعني كنرجعو فورنيسور في الدي بي، و اسكونت اوبتوني كتكون في الكريدي 73 86. و ايطاتيف فيا ريكوبيرابل هذه كنحولها من الدي بي للكريدي، ايطاتيف فيا ريكوبيرابل سور شارج. اذا هكا كنديرو بالنسبه لا فاكتور افوار. هادو جميع الحالات اللي كيكون عندنا في لا فاكتور افوار. نتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو، وان شاء الله اذا كان عندكم شي حاجه نشوفوها ان شاء الله.